الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار. الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع. المعز الحكم البصير السميع المذل العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور. العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب. المجيب الواسع الحكيم الودود الماجد الواحد الأحد الصمد القادر. القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف. مالك الملك ذو الجلال والإكرام. المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار. النافع النور الهادي البديع. الباقي الوارث الرشيد الصبور. جل جلاله عم نواله.